في اخر ديسمبر مثل ما التزمنا، في اخر السنة يكون الشطر الثاني ان شاء الله. باختيار المواقع، اختيار المواقع يكون مجرد ما الموقع يوصل 70%، ما دام ما لحقش 70% ما نجموش نخلوا الانسان المكتتب هذا يختار الارض، يختار الارضيه. donc نعتقد ان الشيء ان فيه فايض كذلك في الثلاثي الاول نتاع 2017، ويكون فيه كذلك تسليم مفاتيح حتى العدد الاثنين ان شاء الله.